we start recording, right? Start recording. نفتح محاضرتنا. موضوعنا اليوم عن erectile dysfunction, why it's important, what are the risk factors, how we can treat patients with erectile dysfunction, كيف بنعرف erectile dysfunction. Okay, the first cornerstone في أهمية هذا الموضوع إنه how we define erectile dysfunction. شو معناته؟ اوكي أي شخص بيجي على الصيدلية أو بزورك أو بكون بالمستشفى throughout the counseling بيشرح لك الستوري تاعيته، فورا أنت راح تشيك إنه عنده erectile dysfunction or there's kind of a complex or several factors بيشتغلوا مع بعض in order to decide هذا الشخص بيعاني من فعلا erectile dysfunction ولا شغلة عارضة ولا something unusual, something need more attention. اوكي مين بيقدر يعرف لي erectile dysfunction؟ احنا اذا قرأتوا الاعلان تاعي راح نعطي 5 دقائق Q&A. اوكي سؤال وجواب، بس هلا خلينا ندخل في البداية. هلا خليني انا السلايد لساتهم ظاهرين عندنا مزبوط. Who can define erectile dysfunction? Erectile dysfunction is defined as inability to achieve or maintain erection sufficient for sexual activity. إذا التعريف واضح، هو عدم القدرة inability to either initiate okay or to maintain. طب in order to understand خلينا نفهم the process of sexual activity كيف بتصير. هلا بالsexual activity او in order هاي العملية انها تتم في several stages الشخص لازم need to go through لحتى تعمل او في خلال عملية السexual intercourse او الإثارة الى اخره. بتبلش هاي العملية من الاكسايتمنت. اوكي يكون هذا الشخص either physical or psychological او imagination معين او touch or whatsoever بصير في excitement. اوكي هاي العملية بتؤدي بشكل خاص الى increase بالheart rate, increase blood flow على منطقة البينس الى اخره. بصير في عملية بسميها عملية الانتصاب او بالانجليزي هي عملية الإريكشن. إذا the first مرحلة بنسميها the erection أو it's the first stage في هذه العملية. صار في excitement، صار في erection عند هذا الشخص. طيب right after لما تزيد يصير عملية الهارت ريت أعلى ما يمكن، البلود فلو أعلى ما يمكن، الإكزايتمنت بتصير بسموها عملية أو بلاتو. أوكي بعد هيك بصير في عملية ejaculation. أوكي شو يعني ejaculation؟ يسموه الاكسبulsion اوف سيمن. اوكي او ما بعرف بالضبط شو المعنى تاعها بالعربي بس ejaculation expulsion of semen outside the penis. بعد هيك ترجع العمليه الى كالحاله الاولى او pre excitement، بيرجع بصير في بيروح عامل التاثير، يعني بيرجع الشخص مش مثار. اوكي اذا هم 4 مراحل: إثارة، بلاتو، ejaculation. اوكي بعدين بيرجع الشخص الى المرحله الاولى وكانه شيئا لم يكن. اوكي اذا في هذول 4 المراحل هي بتصير هي عمليه السكشوال خلال السكشوال انتركورس، الاثاره الى اخره، ابتداء حكينا من الاكزايتمنت، erection، ejaculation. طب هل في سيستم الاعصاب والنيورو ترانسميترز are involved في هالعمليه؟ طبعا it's very complex process. الباراسمباثيك هو اللي راح يعمل erection، تخيل. the sympathetic هو اللي راح يعمل ejaculation. acetylcholine involved, nitric oxide involved, other neurotransmitters involved, heart rate, blood flow. إذا هي عملية very complex. إذا لما نيجي إحنا نعرف طب شو يعني erectile dysfunction، معناته هذه العملية بالستيجز التداخل الفاكتورز مع بعض لم تحدث أصلاً. okay inability to achieve okay
او انه حدث مثلا صار في erection، صار في مثلا اثاره، ولكن لم يحدث maintenance لهي العمليه. اوكي، هون في هاي الحاله بتكون او بسميه erectile dysfunction. شو هاي القضيه او هذا this health condition it's not uncommon، يعني هو فعليا هو common. اوكي، وخليني احكي، ما بدي احكي the single most common risk factor هو العمر، في كثير risk factors، بس فعلا العمر او التقدم في العمر هو بكون اكثر risk factor واضح في عمليه erectile dysfunction. طبعا احنا لما نطلع على عمليه او على قضيه erectile dysfunction، لما يجي عندنا شخص مثلا يحكي لنا انا كيف هو كان diagnose هذا الشخص، الهيستوري is very important. لما الشخص يحكي السكشوال هابت تاعيته او السكشوال اكسبيرينس وصار في دراستيكال تشينج، هون احنا بنبلش نبحث عن الاسباب. اوكي، اذا هو يعني هو التعريف بيعتمد على الهيستوري تاع البيشنت. اوكي، هو اصلا الاكسبيرينس تاعيته او الهابت او الشيء المتعود عليه هذا البيشنت كيف تغير، هل التغير دراستيك، هل التغير شو سببه. لما تطلع على الاسباب الاركتايل ديسفانكشن، طبعا هو ليش موضوع مهم؟ لانه imagine انا حكيت لكم الاعصاب involved، النيورو ترانسميترز كلها involved، السموث ماسلز involved، الهارت بلود فلو involved، كل شيء involved او several factors involved. معناته انا لما اجي اطلع imagine لما اطلع على الكوزز اوف erectile dysfunction، انا فعليا I'm trying to make kind of a full check up على الجسم. تخيل، بشيك على الهارت، بشيك على القلب من ناحية atherosclerosis blood flow، بشيك على السكري من ناحية blood glucose level، بشيك على everything، على blood pressure، بشيك على other chronic diseases، بشيك إذا المريض باخذ medication بضعفه جنسيا، بشيك إذا المريض تعرض لحادث معين، وبشيك أهم شيء تخيلوا على السايكولوجيكال ستريسر او على الفاكتورز اللي يمكن لها تاثير سايكولوجيكلي. كيف يعني؟ يعني برضه بدنا نسال patient انه if he has been through stress معين، depression and anxiety، fear من شيء معين، هل هو مثلا تحت ضغوطات عمل، ضغوطات نفسيه، هل هو مثلا feeling guilty regarding قرار اتخذه. هاي الاشياء تعطينا مؤشر يمكن البيشنت ما عنده erectile dysfunction، ولكن due to this stress الواقع حاليا، اوكي، هذا الشخص اوكي هلا عم بيعاني. ليش؟ انه تغير عنده السكشوال هابت او الباترن او الشيء اللي متعود عليه تغير، ولكن صرنا نعرف السبب. So it's very important اني اعرف السبب. تخيل يعني اذا الشخص اوكي في عندنا توباكو سموكينج، في عندنا هاي الاشياء لايف ستايل موديفيكيشن وي اولويز ريكومندد. شخص بدخن ننصحه ما يدخن، شخص اوبيز ننصحه تو كنترول بدوي، شخص عنده باد لايف ستايل او هابت بنحكي له انه تو فولو ا هيلثي بيوتيفول فايب، انه شيء صحي لايف ستايل in order to boost his sexual activity. ولكن احنا بشكل عام لما نطلع على الكوزز، ليش نطلع على السكري، ليش نطلع على الضغط؟ عشان نفهم هذا الموضوع let me just show you let's go to the anatomy. I think it's very important to mention a little bit about the anatomy of penis. Let me stop it for a minute. Okay, stop presentation. بدي اياكم تحكوا لي اذا لساتكم شايفين ولا لا. دكتور هلا مو مبين السكرين. مو مبينه؟ لا مو مبينه. طيب خليكم، مو مشكله. هلا انا بدي احاول انه to explain that because if we understand the anatomy، بتخيلوا if we understand the anatomy بيكون العمليه كثير سهله ان نشرحها. give me 1 second. حدا عنده اي سؤال عن الديفينيشن
of erectile dysfunction? So again, why this is very important topic? لأنه it's connected with other systems. مظبوط؟ طيب. هلا we go back. I need to share my screen again. احكي لي علا انت right؟ احكي لي يا علا. شايفين الديسكتوب تاعي؟ رانيا يحيى شايفين الديسكتوب؟ دكتور مبين. السلايدات رجعوا؟ رجعوا دكتور. Okay. So let's understand the anatomy. أنا إذا ما فهمت الاناتومي I can't go any further. So this is the penis structure. Let's look at the cross section of the penis. So we took this section and we now look at the structure. Okay. عشان احنا نفهم طبعا هاي العملية الإريكشن كيف حدثت. بعدين go back to the normal state. بعدين بصير في ejaculation, expulsion, خروج السيمن. بعدين برجع للستيت بلاتو. كيف هالعملية بتحدث؟ اوكي. إذا بتطلع على cross section of the penis في عندنا different structure هون. في عندنا هذا الجسيم نسميه corpus cavernosa. لاحظ في عندنا corpus cavernosa هنا وفي عندي corpus cavernosa on the other side. And imagine في عندي deep vein go in the center. شوفوا في المركز في عندي vein. ولاحظوا شايفين هنا في عندي شايفين الصورة واضحة في عندي kind of sacs زي الأكياس الصغيرة مزبوط. يعني كأنه هذا السموث ماسل في عنده سبيسز عالية وفي يتوسطها a deep artery in both structures بالكافرنوزا. طبعا في عندي برضه كوربس سبونجيوزم. هذا الكوربس سبونجيوزم هو بلف على اليوريثرا. يعني شايفين هذا اليوريثرا البلف رابط with the spongiosum والستركتشر كله هذا اوكي بيغطيه فايبرس تيشو قوي بنسميه تونيكا البيجينا. اوكي زي فايبرس تيشو بضغطهم يعني بيعملهم راب توجذر. هلا بيهموني انا الكوربس كافرنوزا هذا الستركتشر and this structure. Give me 1 second. Okay. So again, the structure, corpus or corpora cavernosum, because I know we have two. حكينا في عنا central artery. طب imagine هلا في مرحلة حكينا فيه بصير excitement بعدين في erection plateau بصير في ejaculation بعدين بيرجع للستيت اللي حدثت زي unexcitement state اوكي او the first original state. هلا بمرحلة الاكسايتمنت لما يزيد الهارت ريت بصير في البلد فلو gonna increase خلال هدول هدول الارتريز. imagine هذول الديب ارتري لما يمرق فيهم البلد اوكي بصير في عندي ريليس للناتريك اوكسايد بالاندوثيلال سيلز. صار في عندي اندوثيلال سيلز في هدول الانابيب. تخيلوا ناتريك اوكسايد سينثيز بحول لي الارجينين او بالنهايه بيطلع عندي البرودكت اللي هو الناتريك اوكسايد. هذا الناتريك اوكسايد شو بيعمل بهدول السموث ماسلز او بهدول الساكس؟ شو بتتوقع بيعمل فيهم؟ ريلاكست. مزبوط. راح يصيروا ريلاكست مش كونتراكت بصيروا ريلاكست. لما يصيروا ريلاكست مع بلد فلو راح يصيروا فيل اب وذ بلد راح ينتلوا بالدم. لما ينتلوا بالبلد اوكي بصير في عندي عمليه الاريكشن. فهلا بنحكي طب اوكي بينتلوا البلد بعدين المفروض يرجعوا بالفين. بس imagine once you fill this structure with the blood ويصير في erection هلا انت بتضغط على الدورسال فين. شوفوا الفين اللي هون اوكي هدول انت you are pressurizing the vein فالبلد ما بيرجع doesn't go back اوكي عشان هيك بصير في erection اوكي this erection supposed to last اوكي.
اذا هاي العمليه بتصير بلد هارت ريت عالي، بلد فلو gonna النيتريك اوكسايد gonna relax هاي المسلز is gonna be filled with the blood. بصير في عندي erection. هلا البلد ما راح يرجع right away لانه بصير في عندي compression على الفين اللي هو suppose انه يرجع البلد. بصير في عمليه erection. بعد ما يصل المرحله بسموها الاورجازم، اوكي، بصير في ejaculation expulsion للسيمن، بعدين تنتهي العمليه بيرجع للستيت الاولاني. اوكي. طب انا ليش انا why I'm mentioning all of this؟ اول شيء انا mentioned تعلمنا something now انه we have something involved اللي هو nitric oxide. اذا انا any medication that can help me boost the nitric oxide يمكن يكون كثير مهم. وتعلمنا برضه blood flow. So if somebody having like atherosclerosis أو عنده مشكلة بالقلب أو في عنده hardening بالأوعية الدموية متصلبة أو calcified، أنا بتوقع blood flow على البينس رح يكون كثير قليل. So it's very unhealthy فعليا لما يكون مثلا في مرحلة اليوث أو الشباب إنه ما في erection، بيكون في something wrong. We have to do further diagnosis لأنه الانديكيشن لاحظوا إذا الشخص عنده blood pressure، أوكي، إذا الشخص عنده سكري، إذا الشخص عنده أثيروسكليروسيس، إذا الشخص عنده مشكلة في الأعصاب، أوكي، كله راح يأثر له عملية إيش؟ الإركشن، لأن البلد is not gonna reach this area effectively. طيب معناته أنا to summarize the whole issue أنا بتأكد أول شيء الشخص ما بياخذ medication that impact the erection process. مين بيعطيني أمثلة على الميديكيشن تضعف تعمل erectile dysfunction؟ مين بيعطيني أمثلة؟ دكتور مش في أدوية الضغط مرات بتأثر؟ بالضبط. أدوية الضغط ثايزايد، البيتا بلوكر، أنتي إبيليبتيك ميديكيشن، بعض الأدوية البروستات، بالضبط، انتي ديبريسنت، هاي كلها اكيد راح تاثر. اوكي، فاحنا وي اكسكلود هاي الاشياء عشان انا اصير اطلع على اسباب اخرى. اذا من الاسباب الميديكيشن ما في سبب ميديكيشن بيشنت از كلير، بصير اطلع على الكرونيك ديزيزز. لانه اذا الشخص عنده هلا عشان نتذكر الكرونيك ديزيزز، انت برضه من الاشياء اللي بتلعب دور في عمليه الاركشن هي حكينا الاعصاب، اوكي، والنيتريك اوكسايد. فاذا في عندي دمج بالبلد فيزلز نتيجه الاثيروسكليروسيس والتجلطات وتصلب الشرايين، معناته الاندوثيليال سيلز بخلال بالفين بالارتريز راح يصير وير اند تير، اوكي، نفقد هاي الخلايا، ما في عندي مور نيتريك اوكسايد. اذا البلد فيزلز خربوا، بطلوا نافعين بسبب البلد بريشر، بسبب ارتفاع السكر. برضه ارتفاع السكر في الدم، الديابيتس بيعانوا من الهاردنينج بالبلد فيزلز، بصير في عندهم مشكله مايكرو فاسكولار بروبلمز، اوكي. اذا بيعمل لي دمج للخلايا، اذا احنا عم نخسر نيتريك اوكسايد. طيب اذا هاي نيتريك اوكسايد من جهه اخرى الاعصاب. imagine انا ما في عندي الباراسمباثيك او السمباثيك المسؤولين عن الايجاكوليشن والإركشن لسبب او لاخر. imagine برضه انا مثلا او مريض عنده هايبوكسيا او any reason that might cause hypoxia قله الاكسجين برضه might damage the nerves, damage المسلز. شخص عنده مثلا تعرض لحادث سياره، اوكي، صار عنده مشكله بالسباينال كورد، بطل الاعصاب يوصلوا. شخص عنده مثلا مرض مثلا involved في الاعصاب، باركنسون، MS الى اخره، يمكن انه يتاثروا عنده الاعصاب، يمكن مش ضروري، اوكي. بس هاي الاسباب بتخلينا احنا نفكر ديبلي بالاذر كوزز what might cause erectile dysfunction اذا كان فعلا الشخص في عنده مشكله erectile dysfunction. اذا احنا دائما ناخذ الهيستوري، كيف كان الوضع او كيف كانت السكشوال لايف تاعته قبل، نتاكد انه ما في عنده ضغوطات نفسيه، نتاكد وي اكسكلود الستريس. في عندك ستريس سيرفي تقدر تسال بعض الاسئله، نتاكد البلد فلو، تقدر تعمل التراساوند تتاكد انه البلد فلو انه اتس اوكي، تتاكد انه البيشنت ما عم بياخذ ميديكيشن بتاثر لي على عمليه الإركشن، تتاكد انه مثلا السمباثيك باراسمباثيك او الكرونيك ديزيزز زي الدايابيتس، بلد بريشر، اذا موجودين اوريدي بكونوا اندر كنترول، اوكي، بس موجودين ومش كنترول،
معناته this would impact the process of erection. وهذا بيقودني إلى الشق الثاني إنه now how I have to treat. طبعا برضه involved عملية erection. تتوقع إيش في كمان الهرمون الذكوري؟ إيش اسمه؟ تستوستيرون. دكتور. طبعا تستوستيرون برضه مهم للسكريشن اوف نيتريك اوكسيد، مهم بالاثاره الجنسيه، مهم بنسميه بالليبيدو. اوكي، اذا التستوستيرون برضه قلته، وبرضه التستوستيرون انه بقل مع العمر. اذا هذا بياكد لي انه العمر هو is a very significant factor بانه يصير الشخص عنده erectile dysfunction. التستوستيرون بقل، بالاضافه with advances in age بصير في chronic diseases، ضغط وسكري الى اخره. طيب اذا هذا بيقودنا الى الشق الثاني. Now how do you think we can treat؟ سلايدات عم بتحركوا؟ طيب هلا بعد ما احنا فهمنا الريسك فاكتورز، فهمنا الميديكيشن ذا ماي كوز، فهمنا الكرونيك ديزيزز، فهمنا كيف العمليه اصلا بتحدث، فهمنا الستريس له دور مهم اوكي في عمليه الريكتال ديسفانكشن whether it's psychological or physical. هلا بدنا نعرف how we can treat. اوكي طبعا how we can prevent. It's easy to prevent. اوكي تقدر اذا الشخص عنده فعلا مشكله، مثلا عنده anxiety or depression, we can send him to a counselor. اوكي نقدر نعمل له counseling, how we can help him relieve the stress, how we can help him avoid الاشياء اللي distracting his sexual desire. طيب هلا في عمليه the treatment انا متاكد انه معظم الاشياء okay that we really heard of في whether مين اشتغل منكم في community pharmacy, whether you are in a community pharmacy or in a hospital pharmacy, معظم الاشياء اللي احنا نسمع فيها ايش بنسميها؟ بنسميها سيالس، فياجرا، لافيترا. مزبوط. سمعنا بهاي الميديكيشن. سمعتوا بأذر medication to treat erectile dysfunction؟ إذا سمعنا إحنا يمكن أكثر شيء فياجرا اللي هي سلدانافيل، سمعنا باللافيترا، بالسيارس، التدانافيل. بدي أعرف شو هم هدول الميديكيشن، how they work إلى آخره. هلا إذا بدي أرجع شوي على الصورة هذه، أنا حكيت لكم نيتريك أوكسيد once it's released من الاندوثيليال على ال surrounding smooth muscle، نيتريك أوكسيد سينتيز بيخلي الأرجينين يتحول إلى نيتريك أوكسيد اللي هو بيعمل لي قلنا ريلاكسيشن لهاي الخلايا أو لهاي الساكس، فبتملأ بالبلد فبصير في إريكشن. هلا برضه العملية هي مالتيبل ستيبس. أحد الستيب اللي هي فعلا انفولد في هاي العملية إنه بصير في عندي تحويل للجي تي بي للسايكليك جي ام بي، بعدين بقل الكالسيوم، بعدين بصير في ريلاكسيشن، ارتخاء بهاي الساكس العضليه وبتمتلئ. اوكي اذا بس بدي اياكم تعرفوا انه في عندي سايكليك جي ام بي involved. Now why I'm bringing this؟ هلا imagine اذا انا السايكليك جي ام بي مهم انه يعمل لي ريلاكسيشن، واذا صار في ريلاكسيشن بيمتلئ البينس بالبلاد بصير في عندي إريكشن. اذا انت السايكليك جي ام بي بتمنع تحطيمه، هل تتوقع this would help بعمليه الإركتال dysfunction؟ اكيد يس. مزبوط. يعني ما اجي عندي سايكليك جي ام بي بيعمل لي ريلاكسيشن، بصير بلاد فلو، بصير في إريكشن، بعدين السايكليك جي ام بي بتحطم فورا. هلا اذا حكيت لك السايكليك جي ام بي اوكي ما بدي احطمه، بدي اخر تحطيمه، هل تتوقع this would really help هدول الاشخاص انه to retain او retrieve erectile functionality؟ الجواب yes. مزبوط. اذا the first category of medication اللي بدي ادرسها انا اللي هي اللي بسموها phosphodiesterase inhibitor، phosphodiesterase type 5 inhibitor. لما نحكي عن السياسه هي ايش تعمل الميديكيشن؟ هي فعليا فوسفودايستريز بحطم لي سايكليك جي ام بي. لما يحطمها اوكي ما بصير في ريلاكسيشن للمسلز الموجود في البينس، ما بيمتلئ بالبلد. هلا اذا انا باجي بعمل له انهبيشن للسايكل للفوسفودايستريز
اوكي راح تطول العمليه وراح يصير في اريكشن. واضحه الامور؟ اذا هاي هي الميديكيشن really involved، وطبعا هي اكيد يمكن very common وبتوصل فعاليتها up to 75%. يعني اذا بتعطي 100 شخص من هاي الادويه at least يعني 75 او 75 شخص من ال 100 شخص راح يستفيدوا. This is gonna really improve their quality of life. راح يكونوا satisfied and happy about this option. اوكي؟ طيب انت هلا كصيدلاني as a clinical pharmacist it doesn't work اني احكي خلص اعطيه phosphodiesterase inhibitor and I have to know exactly انه اعطي فياجرا، اعطي لافيترا، اعطي سيالس، الدنافيل الى اخره. Do you have any idea؟ طيب لو سألتكم اكثر ميديكيشن very common بهاي الجروب، حدا بيعطيني any idea؟ دكتور أنا أكثر شيء أسمع فيه الفياجرا. اكثر شيء هو the most common هو الفياجرا. بس هل تتوقع، خلينا نقبل هذول الطالبين زيد وسارة، انا عملت لهم اكسبتنس. اوكي هلا فياجرا and لافيترا. هلا خليني احكي لكم just summary about this medication. اذا انت بتعرف طبعا الميديكيشن بدها at least 1 hour لحتى تشتغل مظبوط. اذا انت بتتوقع لازم تاخذها 1 hour، ولازم يكون في excitement. يعني انت مثلا اذا الشخص اخذها وما في مؤثر، اوكي ما في excitement، ما في مؤثر whether touch or psychological or مثلا memory or physical touch الى اخره، ما كانه الواحد مش ماخذ اي ميديكيشن. اذا لازم يكون في excitement، لازم يكون في مؤثر لحتى يشتغلوا هذول الميديكيشن. اذا المريض باخذ هذول الادويه بالاضافه للاكزايتمنت بصير في اريكشن. اخذهم ما في اكزايتمنت كانه مش ماخذ ميديكيشن. طيب هلا اخذهم بما انه بدهم 1 hour انهم يشتغلوا، اوكي we have to let the patient know انه at least 1 hour لحتى يشتغلوا. يعني يمكن مثلا ياخذهم lack of counseling يفكر انه على طول راح يصير في erection، فهنا برجع we augment his مثلا or we contradict his expectation، وهذا الشيء ما راح يكون ابدا لصالح المريض. اذا احنا بنحكي they need at least 1 hour و they last for hour. يعني تخيل واحد اخذ مثلا فياجرا اوكي لحتى مثلا رجع على البيت، جاء تليفون، اشتغل على الكمبيوتر، بعت الى اخره 4 ساعات. هلا they're not gonna work. الاكزايتمنت موجود، راح يحكي الصيدلاني حكى لي انه must be an excitement او في مؤثر، everything is there، ما في erection. نحكي له because you exceeded the 4، هذا الدواء بيشتغل 4 hours. طب واحد اخذ فياجرا واخذ منسف مع لحمه ما شاء الله مدهنه، برضه ما اشتغل، اوكي او تاخرت العمليه. the patient is not gonna feel happy. you might lose the trust بينه وبين الصيدلاني او الهيلث كير جيفر. اذا خلاصه الحكي لما هذول الميديكيشن بيشتغلوا for 4 hours ما عدا السيالس بيشتغل for up to 18 hours. اذا imagine شخص باخذ سيالس يمكن ياخذه بعد 4-5 ساعات يفكر مثلا في السكشوال انتركورس. اذا this is very convenient. الفياجرا واللافيتا بتاثر بالطعام الدسم، اوكي بياثر بيقللوا امتصاصهم الى اخره. اذا بتاثروا اوكي than other medication. معرفتك لهاي المعلومات بالاضافه للسايد افكت، انت برضه لازم تحكي للمريض سايد افكت. يمكن يصير في عندك فيشل فلاشينج، يمكن يصير في هيدك، وجع راس، وجع ظهر الى اخره، اوكي. وفي حالات نادره جدا نادره هيك يصير برايابيزم اللي هو انتصاب مستمر وراح يكون very painful. اذا لما صرت اعرف انا هذا الاشياء خلال كونسلنج للبيشنت بعرف شو بيناسبه. يمكن المريض بيحكي انه انا بدي اخذ مثلا حبه وامارس الانتركورس I don't have a fixed time، ما بعرف، انا عندي مشاغل كثير، يمكن ادخل الاقي مؤتمر، يمكن اطلع في يجيني تليفون، يمكن عرفت كيف. يمكن يكون the best option يكون مثلا السيالس، اوكي. فانت now you have a good information about hand medication
كيف بيشتغلوا؟ بيزيدوا لي السايكليك جي ام بي، بيزيد الريلاكسيشن، بيمتلئ القضيب بالدم، بصير في erection. they last for 4 hours مع عدة السيالس، وكلهم بيتاخذوا فقط مرة واحدة في اليوم. don't try to convince the patient أو yourself أو إلى آخره إنه هدول أدوية يمكن أخذهم twice daily. no. أهم معلومة بالنسبة بما إنهم the most common category، أهم معلومة if you are encounter with patient هذا البيشنت باخذ أدوية قلب. ايش هم أدوية القلب؟ مثلا nitrate whether sublingual إلى آخره. هل تتوقع we can give هاي الميديكيشن لشخص عم باخذ nitrate؟ This is gonna be a very dangerous interaction. خاف يصير في severe hypotension. Okay, severe hypotension. So you have to be careful. Okay, you have to be careful. طب شخص باخذ alpha blocker أو other beta blocker، لازم you have to make sure إنه الشخص already stable على الأدوية الضغط before we counsel him or advise him إنه ياخذ هاي الميديكيشن. Okay, so this is very important to remember. حد عنده أي سؤال على هاي الكاتيجوري؟ أنا راح أعطيكم سلايدات فيها معلومات معظم اللي حكيناهم، لكن فيها معلومات يعني شوية تفصيل، بس إحنا بتوقع we mention almost everything. حد عنده أي سؤال على الفيرست كاتيجوري؟ so it's very convenient، أكثر كمان بتشتغل عند معظم الناس، إلها شوية سايد إفكت، بعضهم they last up to 4 hours، السيالس up to 18 hours، بتأثروا بالطعام اللافيترا، السلدانافيل إلى آخره. كونترا انديكيتد عند الاشخاص اللي باخذوا نايتريت او الفا بلوكر. ف we have to be careful او we have to take really full history من الناس اللي بدهم phosphodiesterase type 5 inhibitor. لازم ناخذ almost full history من هذول الناس. طيب احنا بنحكي هلا على التريتمنت، بس imagine انه كان الشخص فعلا السبب هو uncontrolled diabetes، انا بس بعمل كنترول للديابيتس. over time I'm sure you're gonna improve. يعني انت you trying if you identify the cause وحاولت انت تعالجه this would be very perfect. okay. طيب اذا بدنا نحكي عن الجروب the second group، طبعا قبل السكند الميديكيشن في برضه شيء اسمه فاكيوم زي مضخه. اوكي، بينايل فاكيوم. تخيل مضخه تنحط برضه على البينس. خليني ارجع على الصوره هاي، مش بحاول الاقي لكم صوره. فمضخه تخيل زي اتس لايك ا كاب. اوكي، زي مثلا مضخه او زي كاس. اوكي، you cover this part of the penis and you suck out air. تسحبه من الهواء. هلا شو بصير؟ negative pressure. Negative pressure gonna push the blood to move towards the penis, fill up with the blood, erection gonna happen, and this is very convenient. لكن شو مشكلتها هاي المضخة؟ طبعا هي لا there's no medical intervention no nothing. مشكلتها المضخة يعني بدها فيزيكال، يعني مثلا شخص عنده باركنسون او شخص عنده ارثرايتس ما بيقدر يستخدمها، يقعد يركب المضخه ويتعامل معها. بالاضافه يمكن تعمل، بدي احكي بروزنج ما بدي احكي انجري، يمكن تعمل بروزنج، وكونها مضخه راح تكون ضاغطه يمكن يصير في اورجازم بس ايجاكوليشن لانه ضاغطه على منطقه البين، يمكن ما يصير في ايجاكوليشن. اذا هاي المضخه يعني انت you can recommend it للاشخاص اللي مش حابين ياخذوا medication. اوكي، it might work معاهم، يكونوا very satisfied if they know how to deal with it. اوكي، ويمكن هم لحالهم if it didn't work يرجع يحكي انه انا بدي medication or other option. اذا المضخه عشان انت تكون well aware هي موجوده، اسمها فاكيوم. هاي البينال فاكيوم تعمل نيجاتيف بريشر and ما في medication، ما في سايد افكت، ما عدا الاشياء اللي حكيناها يمكن تعيق الايجاكوليشن، انه تخيل في شيء ضاغط على هذه المنطقه يمكن تعمل شويه بروزنينج، تجرحات الى اخره. اوكي، يعني هاي للاشخاص اللي ما بدهم، بس برضه لازم يكون ما عنده مثلا مشاكل في الاصابع او اليدين او طيب. هلا النوع الثاني من الميديكيشن
نسميه البروستاديل كفرجكت، من اسمه كفرجكت يعني انجكشن، او البروستاديل ميوز. اوكي، شوفوا طبعا هذول البروستاجلاندينز اي 1 اوكي بيساعدوا في عمليه الاريكشن. طبعا honestly الساتسفاكشن ريت يعني ريبورتد انه هاي يعني almost 70%، يعني it's not bad. اوكي 70%. هذول البروستاديل اوكي whether injection او خلينا نحكي يعني تحاميل مثلا، let me put it this way suppository. هلا خليني ارجع على الصوره اوضح لكم كيف نستخدمهم. هم بروستاجلاندينز بيزيدوا البلد فلو، بيشتغلوا خلال دقائق. اوكي بيشتغلوا خلال دقائق، ولكن مش first line therapy. طب ليش مش first line therapy؟ خلينا نرجع على الصوره وتخيل انت بدك تعطي البروستاديل. لما احكي البروستاديل انجكشن رح تكون ابره صغيره كفرجت and you inject the cavernosa. هاي cavernosa اوكي بتاعي needle you inject it اوكي بصير في استجابه خلال دقائق، يمكن من 5 ل 20 دقيقه، ونسبه النجاح عالي جدا. اوكي بس هل تتوقع is it invasive؟ يعني ابره still it's a needle، اذا it's kind of invasive. يعني بتختلف لما تاخذ حبه عن تعطي ابره للشخص. there's a difference still invasive. اوكي إذا عشان هيك it's not a first line therapy. Needle is involved, it's not a first line therapy. إذا this is نسميه البروستادين، بيعملوا injection بيجي المريض. طبعا first injection ضروري تكون في العيادة بإشراف الطبيب لحتى يتأكد إنه ما في side effect، ما في أي مشاكل. طبعا البروستادين البروستاجلاندينز ولا لما يصير في injection إحنا ليش بنخاف من injection؟ وعشان هيك برضه هذا مش first. بخاف يعني كيف مريض السكر لما يصير يعطي بدنا ياخذ انجكشن وبنحكي له روتيت اوكي اراوند مثلا منطقه السره نيفل، وعشان ما يصير مثلا في سكارينج وترجع المنطقه الرئيسيه تكون اوريدي هيلد. هون بخاف يصير في سكارينج. مش بس هيك، ايماجن انه الشخص يكون مثلا خلينا نحكي باخذ وارفرين اور بلافيكس، يعني باخذ انتي كواجولانت ان جنرال. اوكي معظم هذول الناس يحكوا مثلا يعني ايج كبار في السن، فبتعطي النيدلز بصير في بليدنج. This is another problem. او شخص عنده سيكل سيل انيميا بتعطي النيدل بصير في بليدنج. اذا there are many precautions still very effective النيدل تعطي النتيجه سريعه، المعظم بيستجيب، ولكن we have to be very careful. النوع الثاني من البروستادين ما بعطي نيدل انا هنا، ما بعطي نيدل بدخلها على الكاورنوزا، باجي بحطها كايند اوف زي التحاميل بس بحطها باليوريثرا، بتكون طويله كثير فيري سلندريكال، بدخلها باليوريثرا هيك تدخل. اوكي بسميها انترا يوريثرا. اوكي هون بسميها ترانز انت بتعبرها ترانز يوريثرا. الانجكشن ترانز يوريثرا، هون انتر او انترا عفوا يوريثرا بتدخلها هاي البروستاديل. طبعا برضه فعاليه عاليه، بس شو مشكلتها؟ يعني معظم الاحيان بصير في burning sensation. اوكي يمكن يعني اكثر شيء pain and burning sensation، واكثر شيء reported في عمليه استخدام بسميها ميوز احنا فعليا. اوكي طبعا هل بيسببوا لي برايابيزم؟ برضه البروستادين يا له بعض الريبورتد كيسز بيعمل برايابيزم اللي هو الانتصاب الطويل اللي المؤلم. اوكي يعني last for hours and painful، بده the patient needs to go to the emergency room so they can take care of it. اوكي so هذا بالنسبه للبروستاديل. اوكي ما بيحتوي first line، could be invasive لكن هو فعال. اعراض الجانبيه ذكرناها، يمكن يعمل لي burning sensation، يمكن يعمل لي bleeding، يمكن يعمل لي scar. اذا شخص باخذ البروستاديل would like to have intercourse مع البارتنر تاعه وشيز مثلا حامل pregnant، يفضل انه يستخدم كوندوم. اوكي to avoid just to avoid او نحمي انه هاي الماده توصل مثلا للفيتس، يمكن تكون harmful. اذا هو for extra protection بنفضل يكون في كوندوم اوكي in place
before هاي العملية. اوكي، هلا برضو خلينا نحكي انه السيالس والفياجرا ما اشتغلوا. اوكي، خلينا نحكي الفاكيوم ما كان جود تشويس. خلينا نحكي البروستاديل برضو ما كان شغال. كان المشكلة مثلا أعمق أو أكبر من إنه to be treated with this medication. نلجأ إحنا لآخر option وهو surgical أو prosthetic implant. أوكي، يعني زراعة، خلينا نسميها زراعة صناعية، أو بصير في يعني intervention surgically بحيث إنه you can help the patient مثلا to have erection. بتركب هون مضخة مع cylindrical body هون بنحط، بصير هذه المضخة بتحكم فيها البيشنت just to induce erection. So he can inflate and deflate conveniently. بسميه surgical penile prosthesis. prosthesis يمكن يكون هو last option. بس برضو له حسنات، انه يمكن البيشنت بيقدر have more control على عملية الإركشن. فهلا لو أنا سألتكم يا شباب do you have any question regarding either the definition of erectile dysfunction, the risk factors, how it's involved with other systems in the body and diseases, how we treat it, what's the first option of treatment, show side effect, what is the history that I need to take from the patient. حدا عنده سؤال بهاي الأشياء؟ حدا عنده أي سؤال؟ يلا احكوا لي أو لا. إذا لا خلينا نبلش Q&A session. نسألكم كم سؤال سريعين خلال 3 دقائق وننهي المحاضرة. هل استفدتوا طيب من محاضرة اليوم؟ يعطيك العافية دكتور. استفدنا. Do you think it's worthwhile to learn more about erectile dysfunction لأنه مرتبطة بالcardiovascular disease، مرتبطة so it's worthy, right؟ مرتبطة بالdiabetes، مرتبطة بالnerve damage، مرتبطة بالmedication. So you are doing a full checkup على الشخص لحتى to spot the reason behind erectile dysfunction. Okay? إذا الموضوع very important. It's common. You have to intervene. أنت the clinical pharmacist, you know more about medication. طب لو سألتكم هلا what is the other name of erectile dysfunction؟ يمكن أنا بالامتحان ما أسألك erectile dysfunction. I'm gonna use another term. مين بيقدر يحكي لي؟ What do we call erectile dysfunction? Another term. أعطيكم خيارات. طيب we call it، شكله ما في يعني انتوا ان شاء الله تكونوا مركزين بالمحاضرة، مش انه ما بدكم تجاوبوا بس انه على الاقل معك دكتور معك. طيب بنسميها impotence. اوكي، impotence اذا بتسمع هذا المصطلح بالروتيشن عندنا تطلع برا تعمل روتيشن كذا بدراستك بمحاضرة علمية. impotence معناته erectile dysfunction. طب I mentioned for a second انه السايكليك جي ام بي هو اللي بيأثر عليه السلدانافيل او الفياجرا او الى اخره. طب البروستاديل do you think بيأثر على نفس السايكل جي ام بي ولا بيأثر على السايكليك اي ام بي؟ البروستاديل اللي هو البروستاجلاندين، الجواب لازم يكون سايكليك اي مظبوط. طب لو سألتكم أنا I already mentioned something about the testosterone. طيب have you ever think about it as a medication؟ ليش ما بعطي الأشخاص testosterone؟ Okay, this might solve the problem. What do you think?
الجواب دكتور، لازم يكون ممكن يس. تعمل دامج بعدين صحيح؟ يعني هي تأثيرها لحظي بس بعدين ممكن لا تعمل دامج، بطء يصير في تعويد أو شيء زي هيك على الهرمون. احنا عشان to answer this question بحكي انه I have to see the side effect of testosterone. Once you see the side effect of testosterone انت راح تحكي no, I have to find another option. Okay? هلا if somebody having a psychological issue, okay, مثلا فقد شخص عزيز عليه او دخل بمشكله مثلا partnership problem او مثلا feeling guilty regarding something، بزبط اعطيه سلدانافيل او لافيترا او سيالس، ولا I have to go a step further واعطيه antidepressant؟ اعطيه انتي ديبريسنت دكتور افضل. بالضبط، يمكن هذول الاشخاص يحتاجوا انتي ديبريسنت. اوكي، اذا مش كل شخص باخذ انتي ديبريسنت. اوكي، لكن let me put it in another word، احيانا giving antidepressant انتو بيكون in order to solve another problem. اوكي، حتى لو كان هذا الدبريشن مؤقت انتو you're trying to solve other problems by having the patient getting back to his normal norms او state. بعض الدراسات وجدت انه السيروتونين، هلا بتعرف شو الفرق بين الدوبامين والسيروتونين؟ لما تحكي الدوبامين يعني هم اثنين بنسميهم يمكن هرمون السعاده، لكن الدوبامين هلا اذا انت يعني you get excited regarding something او خبر معين او بتاكل اكله حلوه او انت بتشوف شغله بتعجبك بيرتفع عندك الدوبامين. اوكي، تاكل شويه عسل بيرتفع الدوبامين. السيروتونين هو هرمون السعاده but هذا هو the one that lasts longer. اذا احنا بيهمنا السيروتونين، طبعا الدوبامين بيرتفع لاي شيء انت ميك اكزايت بيرتفع وبنزل، بس انا بهمني هو هرمون السعاده. اوكي، اللي هو بيستمر. أنا بهمني ان اكون سعيد، مش بهمني اكون مبسوط لحظيا. فبعض الدراسات وجدت انه السيروتونين بيكون فعلا في نقص عند الاشخاص مثلا عندهم erectile dysfunction. برضه في الناس عندهم premature ejaculation، اشخاص بيكونوا مثلا premature ejaculation بيختلف عن impotence، انه بصير في erection، بصير في excitement، بصير everything، بس ejaculation بيحدث at point يعني very early point. اوكي، هذول الاشخاص يمكن يحتاج برضه antidepressant عشان order to make them last longer. حدا عنده أي سؤال regarding any part of this lecture؟ out of 10 قديش استفدتوا من 10؟ من 1 ل 10 كم you think هاي المحاضرة كانت مفيدة للفيلد اوف اكسبيرينس وللكارير تاعيتك؟ هل تتوقع هلا إذا بتداوم بصيدلية تقدر تجاوب شخص is looking for an erectile dysfunction medication أو at least you can counsel him؟ تقدر ولا لا؟ يعني دكتور بس نرجع ندرسها كمان مرة أكيد إن شاء الله. إن شاء الله. طيب إذا ما حدا عنده أي سؤال يعطيكم العافية. انبسطت إن أنا موجود معاكم، وبشكر الدكتورة باسمة إن أعطتني الفرصة إني أتفاعل معاكم، لأن هاي من المواضيع المهمة جدا وأنا بحب أشرحها وأخلي الطالب يفكر بالأذر systems of the body والchronic diseases عشان يكون عندهم صورة واضحة عن الموضوع. ويعطيكم العافية، وإن شاء الله بنشوفكم very soon. السلام عليكم. يعطيك العافية دكتور.